أهلا، أنا الدكتورة نهى. النهاردة هتكلم عن أهم موضوع في حياتي وفي حياة الناس كلها غالبا: ليه بنحس بالمشاعر، وإزاي المشاعر بتتحكم في حياتنا وفي قراراتنا وفي العادات اللي بنعملها كل يوم. لو بتحس أحيانا بمشاعر قوية قوي ومش عارف هي جاية منين، الفيديو ده ليك. أنا اشتغلت طبيبة نفسية مقيمة في مستشفيات كبيرة زي العباسية، واشتغلت طبيبة عصبية مقيمة، وعاوزة أشارك خبرتي دي كلها معاكم. خلينا نتفق إن المشاعر موجودة علشان تحمينا. يعني مثلا الخوف بيخلينا نبعد عن الخطر، الفرحة بتخلينا نقرب من الحب والأمان والأكل. يعني المشاعر بتخلينا نتحرك بسرعة من غير تفكير. يعني مثلا لو في أسد بيجري ورايا مش هفكر كتير، أنا هجري على طول. فوظيفة المشاعر إنها تحركنا بسرعة علشان ما نتأذيش. وعلشان كده المشاعر موجودة في الأماكن البدائية في المخ، مش في أماكن التفكير. بس الفكرة إن إحنا دلوقتي مش عايشين في غابة، إحنا عايشين مع ناس وكلام ومواقف. وهنا بيجي دور المخ المفكر اللي بيخليني أسأل نفسي: الشعور ده دلوقتي موجود ليه؟ زي مثلا لو حد بيهاجمني، هو الشخص ده بيهاجمني فعلا، ولا أنا مثلا افتكرت حاجة قديمة وأنا مش واخد بالي؟ لان احيانا الشعور اللي انا حاسس بيه دلوقتي ممكن ما يكونش ليه علاقه باللحظه بتاعت دلوقتي، ممكن يكون ليه علاقه بتجربه قديمه او ذكرى. تخيل ان كل مره بتذاكر مثلا بتحس بقلق، بس مش بسبب المذاكره نفسها، بسبب انك بتواجه احساس انك انت مش فاهم، او احساس الخوف من الفشل. بس بدل ما تسال نفسك بتكمل مذاكره وخلاص، والقلق بيتخزن في جسمك. وكل مره بتذاكر بتحصل نفس الاعراض، والمذاكره بتساوي التوتر من غير ما تفهم. ودي نتيجه انك ما خدتش وقت انك تحاول تفهم انت حاسس بالقلق ده ليه. دلوقتي تعالى نجرب نفكر في سيناريو تاني: انك حضرت اجتماع خرجت منه حاسس بقلق. بدل ما تهرب، جرب ان انت تقف وتسأل نفسك: انا حاسس بايه؟ قلق. ليه؟ يمكن مثلا حد قال كلمة ضايقتني، الشخص ده كان قصده يضايقني، يمكن هو نفسه كان متضايق. اللحظة دي من الوعي بتفرق جدا. حتى لو قررت ان انت تتجنب الاجتماع بعد كده، انت عملت ده بعقل واعي مش هروب. هو ده اللي بنسميه تنظيم المشاعر، انك تخلي العقل والمشاعر يشتغلوا سوا. اللي احنا بنعمله ده مش بس بنفهم مشاعرنا، احنا بنفك شفرات سلوكنا. ناس كتير بتبعد عن علاقات بس مش علشان هم مش عاوزينها، علشان هم مثلا عندهم جروح قديمة. ناس بتأجل وبتكسل بس مش علشان هم كسالى، لكن علشان هم مثلا خايفين من الفشل. لما تبدأ تفهم مشاعرك هتبدأ تعيش بحرية أكبر وبصدق أكبر. فالمرة الجاية اللي تحس فيها بمشاعر قوية ما تهربش، اسأل نفسك: أنا حاسس بإيه وليه؟ صدقني هتكتشف حاجات ما كنتش متخيل أصلا إنها موجودة. لو الفيديو عجبك اعمل لايك وسيب لي في كومنت: إيه أكتر مشاعر بتحس إن هي صعب إن أنت تفهمها؟